السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات عزيزة. اليوم ان شاء الله باش نشارك معكم واحد الفيديو زوين بزاف، واحد الوصفه زوينه بزاف ديال بحال دابا البرد داكشي كتكون الكحبه هكا فينا ولا في الاطفال ديالكم. غنضيف لكم واحد الوصفه راها زوينه بزاف واقتصاديه وموجوده عندنا في الدار. دابا ان شاء الله ندوزو للمقادير. بالنسبه للمقادير عندنا العسل كيكون مزيان، ضروري يكون مزيان، ماشي ديروا داك العسل العادي ديال السكر، لا ديروا العسل مزيان باش يعطيكم نتيجه زوينه. وهنايا عندنا الخرقوم البلدي كتجيبوه هكا، كيكون عواد عند العطار، ضروري تطحنوا على يديكم باش النتيجه تكون زوينه، ماشي تاخذوه مطحون ما كتعرفوش شنو مطحون فيه داكشي. دابا كما قلت لكم هنا عندنا 2 معالق ديال العسل، وهنا كنديروا هكا معلقه، ديروا معلقه صغيره هكا مع مرص ديال الخرقوم. هاد الوصفه هادي راها زوينه بزاف، كتعطي النتيجه غير كتشربوها ما تبقاش فيكم كاع الكحبه. ديروها نتوما وديروها الاطفال ديالكم، راه كتعطي واحد النتيجه زوينه، كيولي بحال اللون ديالو بحال الكراميل، كيجي بحال الكراميل، وكيجي كما قلت لكم ما كيبقاش داك المذاق ديال الخرقوم، كيجي زوين حتى الاطفال ديالكم راه غيعجبهم لان دايرين فيه العسل. صافي تاكلوه هكا دائما في الليل حتى تبغوا تنعسوا، عاد تعطيو تاكلوا نتوما ولا الاطفال ديالكم، ما تبقاوش كاع تاخذوا السيرو ديال الفارماسيان. هاد الوصفه هادي غتبقى مداومه عندكم في هاد البرد ان شاء الله. فين ما تحسوا هكا بالكحبه ولا شي حاجه كلوا هكا معلقه صغيره هكا عامه. صافي في الليل تبغوا تنعسوا خذوا ديك المعلقه، راه كتعطي واحد النتيجه زوينه. وان شاء الله هاد الوصفه هادي انا متاكده راه جربتوها راه غتنفعكم في هاد البرد لانها زوينه. هاد الوصفه راه جربتها وعطات نتيجه زوينه وكنت شاركه معكم لان بما هو طبيعي وموجودين عندنا في الدار، ما غتشريو حتى شي حاجه من برا. نتوما شفتوا الوصفه ديالنا ديال اليوم راها طبيعيه، واهم حاجه هي مفيده كتعطينا نتائج زوينه ان شاء الله غتنفعكم في هذا البرد هذا. كما قلت لكم راه ما تبقاوش كاع تحتاجوا تاخذوا السيرو هكا ليكم ولا الاطفال ديالكم. غاد ملي تحسوا هكا باك الاطفال ديالكم مرض ولا نتوما ديروا هاد الوصفه هذه، ديروا تقريبا هاد القياس هكا ديال يومين 3 ايام، عاودوا ديروا لان بسيط ما فيش شي تعب ولا كيشد لنا الوقت. صافي وداوموا على الوصفه ان شاء الله راه تعطيكم نتيجه زوينه. دابا قلت نشاركها معكم باش نتوما تستافدوا منها في هذا البرد. ودابا بقى غنودعكم ونقول لكم مع السلامه في فيديو اخر ان شاء الله. وكيف ديما عجبتكم الوصفه عجبكم محتوى القناه ديالي، راكم بارطاج باش تعم فائده للجميع، ومع السلامه.